طبعا هذا الكتاب الذي أمامكم، طبعا أحد الكتب اللي المعتمدة من ماكميلان، من مؤسسة ماكميلان للتعليم. طبعا تعتبر مؤسسة ماكميلان من أفضل مؤسسات الطباعة حول العالم حقيقة، لاحتوائها على فريق دائما يجدد ما هو مثلا يجدد في امور اللغه، في امور تعليم اللغه. فعندهم فريق عمل حقيقه نشيط جدا على مستوى العالم، ممكن حتى يضاهي كامبريدج واكسفورد في الطباعه، اذا لم اقل احسن منهم يعني، لكن كامبريدج هي مسيطره على الامتحانات طبعا. فماكميلان مغطيه هذا الجانب. الكتاب يعتمد على آلية تختلف عن الآليات السابقة في الكتب اللي يسموه conventional ways of grammar، انه يختلف عنها باعتبار انه في نوع من اللي يسموه الكونفرجنس، المزج ما بين التوبكس او القواعد كقواعد وتطبيقاتها كتطبيق. يعني لا يعتمد مثلا الطريقه النمطيه زمن بعد زمن او الزمن بالشروحات وكذا، لا، هناك كما تلاحظون امامكم في الصفحه present time يتكلم عن البريزنت، على طول بعده على طول past time. فالبريزنت لم يقسمه الى يعني الى ازمان فراكشنز مصغره، لا، يجمع حول الازمنه المضارعه كلها في موضوع واحد، وهذا هو الصحيح. انه في اللغه عندما يتكلم الشخص when people use the language actually they use mostly present simple and past simple, mostly 70-80% of their language is present simple and past simple. لكن الكومبينيشن هذه الخلطه تحتاج انه ناخذهم هم مع بعض من اجل انه نفهم كيفيه استخدامهم وكيفيه تفاعلهم مع بعض البعض بهذا الشكل. هذا هو ميزه هذا الكتاب بهذا الشكل. باستعراض سريع طبعا، انا راح اقدم ان شاء الله 20 وحده تعليميه. 20 وحده تعليميه. شنو معنى 20 وحده؟ يعني ممكن في الدرس الاول اليوم ممكن ناخذ مثلا موضوعين او 3 مواضيع. يعني لا نعتمد فقط على مثلا ترتيب الكتاب، بل نعتمد على مقدرتكم على الفهم والتفاعل. هنا حتكون افضل احسن ما نحسب وحده مثلا واعطي هذه الوحده واقعد مثلا اعيد بها او كذا. لا، انا اعطي وحده، اذا لقيت التفاعل ممتاز وكذا وكانت الاستيعاب كبير راح اتوسع واخذ الوحده الثانيه، هناك توسع واستيعاب راح اخذ الوحده الثالثه. فحخلي الطالب، اخليكم انتم اللي تقررون كميه المعلومه التي حتتعلموها. هذا طبعا نوع جديد من التعليم او المتقدم انا اتبعه طبعا في طريقه تدريسي. لا اعتمد على الصيغ النمطيه والصيغ الروتينيه العاديه في التدريس، ولهذا حيكون تفاعلي بشكل كامل معكم، وحيكون مشاركتكم هي اللي حتمشي هذا الكلام. فهنا يختلف اللي يحضروا لي او اللي الشباب الجماعه اللي تحضر لي في الايلتس. This is a different story. حتلقون شيبان ثاني. يعني انا الان I'm a language we say trainer. I'm a language teacher if you like to call the word teaching. okay. فهنا حتختلف شويه من نوع لما كنت نعطي في الايلتس او نعطيكم في الايلتس، او اللي مستمرين معي في الايلتس حيشوف نوع اخر مني مساء. ولهذا guys this is should be we say interactive class اللي هو تفاعلي. تفاعل بمعنى I give some parts of the we say rules but you have to finish the whole picture. فهذا شغلكم الآن. فيعني it's we say student centered class. okay, it's called student centered class اللي هو حيكون محور الفصل هو الطالب وليس الأستاذ. اوكي. في الايلتس لا، محور الفصل هو الاستاذ باعتبار it's a technical course. technical. هنا لا، هنا الدرس راح يكون student centered اللي هو
مركز الحصة هو الطالب، الأستاذ هو عبارة عن facilitator أي مسهل، أو interlocutor معناها مجرد أحاور ومحادث وأحاول أربط ما بين الطلبة، هذا هو، وسوبرفايزر إشراف. أما الشغل فأنتم راح تشتغلوا، فهذه الساعة ونصف اللي هي حتكون بدون بريك أرجو الاستفادة الكاملة منها بهذا الشكل. يعني أنا الآن أعطيت تعليمات بهذا الشكل، يعني لن يوجد هناك مستمعين without practice في هذا الجروب. You have to practice. بدون practice I guarantee nothing. أوكي؟ فإذا أحد عنده أي سؤال قبل ما نبدأ، أحد يتفضل عنده أي سؤال. طبعا أنا الآن شوية أتعمد البطء باعتبار أن هناك ناس لسه بتخش وتدخل وكذا، فأحاول أنه يعني مثل ما يقولون أجمع جميع الأطراف مع بعض قبل أن نبدأ بداية واحدة. قبل ما نبدأ أي سؤال؟ على فكرة ما أحب أكرر مرة أخرى أي سؤال لأنه التكرار وقت تايم. أحد عنده أي سؤال؟ السلام عليكم دكتور. ورحمة الله وبركاته. أهلا دكتور، بس بدون زحمة عليك، أنا بالنسبة الوقت تقدر شوية تسوي لنا إياه أبكر، يعني من ساعة واحدة إذا ما عندك التزام أو شيء، لا ما يضايقك أو يأثر عليك. هذا to be discussed later، يعني بعدين. يعني الآن تمام. ما عندي مشكلة لأنه هناك أشياء أخرى قصدي. وأنا ليش يعني دا أسألك دكتور، لأن بالوحدة أنا نهاية الدوام فراح أكون بالسيارة يعني هذا اللي يعني تقترحوا الساعة 2 بتوقيت بغداد ومكة يعني. والله دكتور تريد قبل إلا أنت اللي يناسبك، يعني أما ب 12 أو يعني ب 11 بتوقيتكم أو بالوحدة بتوقيتكم، فأنت براحتك. أشوف أوكي، أشوف. المشكلة أن عندي أصلا يعني في الجامعة عندي امتحانات النهائية حتبدأ بكرة. هو دكتور، وأنا مو بس على مودي، يعني أنا إذا البقية ما يناسبهم أنا مو على مود اقتراح، هو مجرد اقتراح. أوكي مسألة الوقت هذه أوكي ثانك يو، حنطرحها بعدين. أوكي احنا طرحنا هذا الوقت باعتبار يس. أحد عنده أي سؤال؟ أوكي بدر أيضا دخل ما شاء الله. أوكي طبعا المحاضرة مسجلة، أو نقدر بعدين نشوف كيف آلية إنه تشوفوها مرة ثانية. أوكي يس. أحد عنده أي سؤال آخر؟ إذا كان ما عندكم ممكن نبدأ. أوكي. السلام عليكم دكتور، كيف حالك؟ لا ما في شيء. أهلا. لا أنا بس إنه دكتور مدة المحاضرات بالنسبة للأسبوع 5 أيام أو 6 أيام؟ لا 5 لأنه لازم الطالب يأخذ راحة، لازم it's a must. راحة، هذا نظام العالمي مش نظامي يعني أنا. أوكي نظام عالمي. you have to take a break. لازم هناك break. Yes. If you don't take a break you'll break. Okay. اوكي اللي راح ياخذ راحه الضغط حيؤدي الى نتائج عكسيه. من السبت الى الاربعاء، نعم من السبت الى الاربعاء الدورات، باعتبار الخميس والجمعه عاده حتى هي فرصه لي انه ناخذ راحه يعني. اوكي اذا احد ما عنده اي كذا حننطلق ان شاء الله. طبعا I'm going to talk about today we're going to talk about present and present simple, present simple and present continuous together. Okay, then we have past time. We talk about the past tenses. Then we have a practice about present continuous and past tenses. Okay, so let's check what we are going to do. هبدأ present simple. Okay, so number one, if you can see here in front of you, we have talk about present simple for routine things. You have to keep in mind، لازم تخلون في بالكم. أنا في سابقا شرحت مادة يسموها the principle of economics in using the language، مبدأ الاقتصاد في اللغة أو الاقتصادية في اللغة.
English language is a very economic language. They don't use, for example, complicated structures to describe buying a cup of tea or inviting a friend to, for example, to eat something or to drink something. ولهذا اللغة اللي حتطور بها معاكم حنسميها situational. أي ماذا؟ أي لغة حسب الموقف، لغة الموقف. طبعا هذا الكورس هو مكرس انه لامتحان الايلتس او لطلبة الايلتس، يعني من اجل ان نربط به، لكن لا ننسى انه في الايلتس هناك مشكلة انه يسموهم اللي تكلمت عليهم سابقا، ممكن مريت عليهم او سمعتوني مرة ذكرتهم، يسموهم الريسك تيكرز، المخاطرين. التحسس مدى صحة الجرامر ومدى صحة اللغة، this sensitivity، هذه الحساسية هي اللي تخلي الطالب يأخذ درجة 6 فما فوق. هذا هو أساس هذا الكورس، إنه you will become sensitive when to use these rules and when not to use them. متى نستخدم ومتى لا نستخدم. هذا هو كل ما هنالك في هذا الكورس. حنبدأ الآن في personal routines. طبعا هذه الأسئلة مثلا تأتيك في part 1 speaking، اللي هو direct questions في speaking في الايلتس. مثلا نسألك سؤال yes do you work or are you a student، فتتكلم مثلا على نفسك، أو أسألك سؤال what is the best time for you to work or study. فهنا I'm asking about your routine for personal routines and habits, often with frequency adverb, always, sometimes, usually, from time to time. إذا the present simple we use it for routine. Facts: I always get to work by 9 a.m. or 10 a.m. In winter we usually go skiing most weekends. فإذا هنا you answer me accordingly with your routine. For statements of fact, generalizations, or things that always happen. إذا عدا الروتين أستخدم مع الحقائق اللي هي مثلا describe the weather. Could you tell me about the weather in your country? So you have to tell me how the weather is like in your country by using present simple. It rains a lot in the winter. It is too hot in the summer. وهكذا. إذا أول شيء روتين، وهذا الروتين حتى يخش بيه تايم تيبل هنتكلم عليه بعد شوية. All cars except electric ones cause air pollution. All cars، شوفوا هنا جملة بسيطة لكن مركبة. All cars except electric ones cause air pollution. إذا هنا all cars cause air pollution except electric ones. فهنا استخدمها باعتبارها جملة مركبة. A wave transfers energy from one place to another. A wave transfers، هنا يتكلم عن موجات في البحار تنقل الطاقة من مكان إلى آخر. For technical or scientific facts. Technical and scientific. ونحتاج هنا هذه النقطة هذه بالذات. For task 1 writing. Task 1 writing، ولما نعطي الجنرال overview، لما تعطوا الجنرال overview you have to use this present simple tense. Okay, inflation is an economic process in which prices increase and money lose value. Inflation، التضخم، is an economic process in which prices increase and money lose value. هنا جملة مركبة تستخدم المضارع البسيط. To describe what something does and how things happen. Again هذا أيضا يستخدم في وصف مثلا البروسيس في task 1 writing في الايلتس الاكاديمي، أو تصف الدايجرام إذا كان عندنا دايجرام تصفه. So an espresso coffee maker forces water through the coffee grounds using the pressure of heated water. When the water boils, it rises up a tube through the coffee grounds and into the container at the top. فهنا عملية وصف الكوفي ميكر.
وصف عملية كيف تصنع القهوة في الاسبريسو في مكانة الاسبريسو. An espresso coffee maker forces water through the coffee grounds using the pressure of heated water. When the water boils, it rises up a tube through the coffee grounds and into the container at the top. فهنا يصفها باستخدام. طبعا هذه على فكرة إذا كان نقيمها احنا في الايلتس مثلا في التصحيح هذه باند 9 رغم انه استخدم المضارع البسيط لكن استخدمه بطريقة مركبة. إذا عندنا 4 نقاط اللي نخليها في بالنا 4 points. personal routine، بعدين عندنا اللي هي facts، ثم عندي technical description اللي هو يتكلم والتعريف يعني الأشياء التقنية، ثم description أو how does things work، كيف تعمل الأشياء. وهذا ما مطلوب بالضبط في task 1 writing. يعني هذا كل الموجود أمامكم الآن أستخدمه في البارت 1 speaking، وتاسك 1 writing مطلوب من عندي بهذه الطريقة بهذه الآلية أن نشتغل. أوكي، حنشتغل الآن إلى الحركة. Now we will move to action. حنتحرك شوية من ال present simple إلى present continuous، وهو أيضا معطي هنا 4 حالات لل present continuous for actions happening at the moment of speaking and unfinished. طبعا ال present continuous لازم تحفظون عنه شيء. لازم إلى بداية ويستمر ثم له نهاية. لازم. It is a must. It has a beginning, going on and a finish. يعني we can start and we can finish. يعني أي فعل لا نستطيع أن نبدأ أو لا نستطيع أن ننهي it doesn't take ing. أي فعل نستطيع أن نبدأ ونستطيع أن ننهي يعني نتحكم في بدايته استمراريته ونهايته we can make an ing. أوكي، ما عدا ذلك we can't use ing، وحنجي على هذه الحالات بعد شوي. For actions happening at the moment of speaking and unfinished, Jean is using the computer at the moment. Okay, سؤال. Okay, Sami, no problem. Then we have 4 types of INGs. Something actions at the moment. شيء يحصل الآن. Jean is using the computer at the moment. I am talking to you now. You are listening to me. بهذا الشكل. For actions that continue for some time. هناك actions ليس فقط في هذا الوقت الحالي لكن تستمر أيضا إلى أبعد من الوقت الحالي. We are having a lot of problems with the new equipment. We are taking an English course. Okay, we are taking an English course now. يعني إذا أسألك أنا مثلا جماعة الآيلتس اللي يدرسون الآن what are you doing these days? What are you doing? Okay حاتم. Okay تصرف. What are you doing these days؟ إذا نسألك مثلا what are you doing these days؟ حيكون السؤال مثلا الإجابة تقول I am taking an IELTS course. طبعا ممكن أنا أسألك يوم الجمعة، واحد يقابلك يوم الجمعة قاعد مثلا يتكلم معك ويقول لك how are you شريفة؟ I'm fine thank you. شريفة what are you doing these days؟ يوم جمعة ما عندنا كورس IELTS يعني. What are you doing these days؟ فشو تقولين؟ I am studying IELTS or I'm studying for the IELTS exam. I am taking. ليش هنا الوصف؟ لأنه يأخذ فترة أطول استمرارية من الفترة العادية اللي هي now. I am talking, you are listening, Sami is sitting, حاتم is working. لا، هذا يأخذ فترة أطول. طبعا لاحظوا في ال present continuous ليس فقط الحركة لكن مفهوم الحركة. يعني الحركة عرفناها أنه شيء يبدأ يستمر شوي ينتهي. هناك أشياء تستمر دقائق وتنتهي ساعات، وهناك كورس قد يستمر 6 أسابيع، شهر، 3 شهور. كورس دراسات عليا مثلا واحد يسأل الطالب What are you studying these days or what are you doing these days? Well, I'm taking 2 courses for the masters. I'm taking 2 courses
or my masters. إذا هنا ياخذ كورسين الماسترز معناها ممكن 3 شهور الكورس الواحد. إذا فترة الاستمرارية هنا أطول. With some verbs النقطة الثالثة اللي نتكلم فيها like example read, write, work. The action is generally ongoing but not happening at the moment of speaking. Read, write, work اللي هو اللي قلنا عليه بهذا الشكل. I'm working on the new project. I'm studying the IELTS course إلى آخره. For changing states, especially with example with increase, change, get plus adjective. With changing states مع الحالات تغير الحالات. Most scientists agree that the world is getting hotter. In some countries, the birth rate is falling year on year. إذا عندما تتغير حالة الأشياء إذا كان عندنا مثلا نتكلم عن الاحتباس الحراري. Most scientists agree that the world is getting hotter. The world is getting busier. The world is getting more polluted. هناك حالة تغير الحالة بهذا الشكل. أوكي، نتكلم مثلا عن زيادة معدلات الولادة أو انخفاض معدلات أو زيادة معدلات الوفيات مثلا. فحنقول in many developing countries الدول النامية the birth rate is increasing dramatically. The birth rate is increasing dramatically. لماذا dramatically؟ لأنه زيادة عدد السكان مع قلة إمكانات الدولة تصعب من حالة يعني مثلا عندهم زيادة سكان وما عندهم زيادة في المستشفيات، عندهم زيادة سكان وما عندهم زيادة في المدارس، فتسمى زيادة سلبية dramatic increase. So in many developing countries the birth rate is increasing dramatically. معناه هناك زيادة لكن لا توجد خدمات فنسميها dramatically. Okay. Types of verb. لحظة اليوم الشاشة I don't know شاشتي ما أعرف شنو اللي لمسة واحدة تغير وبعدين Okay. Types of verbs. عجيب. Okay. Some verbs are more commonly found in the simple form. For example, feelings and emotions like dislike, mean, value, believing, thinking, knowing, assume, believe, consider, estimate, expect, recognize, regard, suppose. We don't use these verbs except in the present simple. يعني we can't use these verbs. لا نستطيع أن نستخدم هذه الأفعال في الكونتينيوس اللي هي مثلا like. You can't لا تستطيع أن تقول hi Sami, I am liking you. Or Sana is liking Ahmed. Or Ahmed, okay, is loving Sana. We can't say that. Why? لا نستطيع أن نستخدم هذه الأفعال في ing. لماذا؟ لا تستعمل إلا في المضارع البسيط أو في الماضي. سؤال لكم؟ كمان؟ What? Sorry ما سمعنا حتى الصوت ما طلع ما فهمت أنا. لا أنا واللي حيسمع. لماذا لا تستخدم هذه الأفعال في ing ببساطة؟ fact هي fact. No. Like يحب, dislike لا يحب. Mean because it is emotions, about emotions. Feeling, yes, emotions. We so can't have and what does that supposed to mean? Feelings. Okay, why feelings? Believing, thinking, knowing, assuming. Okay,
Why we can't say believing? I am believing in you. I believe in you. لأنها أفعال مجردة أو شيء زي كذا. لا لا لا. أنا شنو قلت في بداية التعريف؟ قلنا الاي ان جي الاستمرارية، عندنا الإرادة لبداية الفعل، استمرارية الفعل، ثم الإرادة لإنهاء الفعل. يعني I am drinking water now. ما نقدر نتحكم فيه. Then I stopped drinking. فإذا هنا أنا بدأت الفعل، استمريت بالشرب الماء، ثم أوقفت شرب الماء. إذا I have started, I have finished. Okay, how about love? هل ممكن أن نعطي أمر أنه نبدأ بحب شيء ونستمر به، وبعد I'm loving you now، أحبك هسه الآن، وبعد يومين و4 ساعات و60 ثانية حبدأ بكرهك. Is that possible? Because there is no beginning and finishing. Yes. No, not no beginning. كيف يا ناس؟ لا نستطيع أن نبدأ. لا نعرف إمتى نبدأ. لا نعرف إمتى ينتهي. أوكي، يعني مثلا we have an atheist اللي هو ملحد دائما في التلفزيون في القنوات الفضائية يشكك في وجود الله. فجأة هذا الرجل ينقلب يصبح مؤمن. هل هو يعرف امتى حيصبح مؤمن مثلا؟ هل هذه اللحظة محسوبة انه اليوم راح ابدا ان شاء الله اكون مؤمن وحستمر ان شاء الله، لكن انطوني اسبوعين وحرجع ملحد مرة ثانية. Is that possible؟ لا. لا. ولهذا هذه الافعال لو تفكرون بها لا تستطيع ان تبداها، هي تاتي تحصل. فجأة يحصل لك موقف تبدا تحب الشخص الفلاني، يحصل لك موقف من شخص انت كنت تحبه وتقدره ويجاوبك برد سخيف او كذا، ثم تبدا تضايق منه او لا تحبه او تبدا تكرهه. اوكي، تبدا بهذا الشكل. ولهذا الاي ان جي اي فعل we have the ability، عندك القدره انت او انتم ان نبدا نستمر ثم ننهي. مرات عندنا شخص يحب الان مثلا I love ice cream مثلا، I love ice cream مثلا، بديت واحد ياكل ايس كريم فجاه يصاب بالسكر مثلا، يبدا الحب هنا يتوقف لسبب انه بدا شيء يضره او يصبح عنده تحسس من الحليب وكذا، مجرد انه ياخذ ايس كريم يصبح عنده مشاكل صحيه وكذا. فهنا لا تستطيع ان تقول له متى انهيت حبك، مش بايدي، هو هذا شيء حصل له ويتوقف عنه. وهكذا الافعال البقيه، الورك، ستدي، ترافل، meet، eat، كلها أشياء نستطيع بدايتها ونحن من يملك نهايتها أو التوقف عنها. أما هذه الأفعال يا أما من ظرف خارجي تأتي، أو تأتيك من شخص آخر، أو تأتيك من ممكن جهة خارجة عن إرادتك. أوكي، أنت شخص دائما تسمع عنه أنه سيء سيء سيء، فعندك انطباع عليه، تلتقي فيه مرة بالصدفة يتكلم معك وانت ما تعرف انه منه هذا الشخص، بعد ما يكمل وترتاح له تعرف انه هو هذا الشخص اللي متكلمين عليه عندك ومغيرين فكرك عليه، فتقول لا والله الرجل كان متواضع جدا عكس ما قالوا، كريم جدا عكس ما قالوا، متفاعل ومتفهم جدا عكس ما قالوا. اذا هنا بدأت غيرت فعل، لكن هذا التغيير ليس بيدك بل بالموقف الذي حصل لك. اوكي؟ يس، ننتقل. يس، prefer كما هناك preferring، عندنا أفعال prefer و want و wish. أوكي، هنا عندنا sensing، distinguish، observe، هذه كلها. being، having، seeming، owning، appear، to be، belong to، come from، comprise، consist of، هذه طبعا cost، equal، exist، include. هذه طبعا انا لا افضل انه يحفظ الشخص كل الافعال، بالتكرار بالاستخدام هي ستفرض نفسها عليك. يعني واحد يقول لي يعني هل ممكن احفظ هذه كلها؟ لا، احفظ لي حتى فعل واحد اللي هو خليه في بالك، هل تستطيع ان تبدا؟ هل تستطيع ان تنهي؟ اذا
you can make continuous out of it. Other verbs have different meanings in the simple and continuous forms. What do you think? What do you think? هنا هذه شوية صيغة متقدمة في اللغة. لما نقول لك what do you think؟ لا أسألك عن ماذا تفكر الآن، لكن أسألك what is your opinion؟ شنو رأيك؟ What do you think of أحمد؟ شنو رأيك في أحمد؟ What do you think of having a new computer؟ شنو رأيك نجيب كمبيوتر؟ What do you think? What's your opinion؟ لكن لما نسألك what are you thinking؟ What are you thinking now؟ What are you thinking؟ إذا هناك شيء يشغل تفكيرك الآن أسألك عليه. فهنا what do you think؟ opinion معناها opinion رأي. What are you thinking of؟ بماذا تفكر الآن؟ إذا هنا يختلف الفعل. في المضارع يعطي opinion كلمة think، وفي ال ing يعطي action اللي هو يختلف تماما عن ال opinion. Other verbs have different meanings in the simple. قلنا what do you think? What are you thinking? How much does this weigh? How much does this weigh؟ إذا أسألك مثلا how much does this weigh؟ حتقول لي مثلا 200 grams. Okay. I'm weighing myself. I am weighing myself. Finding my weight. أنا أزن نفسي. أنا أزن. إذن هنا it's weight بعدين finding. فهنا في فرق بالاستخدام. Question and negative forms. Do you do skiing most weekends? Does this train go to Milan? Then questions may be found using do, infinitive, or to be present simple. مثلا, do you do skiing? Do skiing. Do you go shopping? طبعا ال ing هنا ليس لها علاقة بالاستمرارية. Okay. لأن هذه شنو؟ Do skiing. Go shopping. هذه اسم هنا. Do you go shopping on Fridays? Do you go shopping every week? هذه ال ing هنا ليس لها علاقة بالاستمرارية لكن لها علاقة كاسم كروتين. Does this train go to Milan? Go. لأن عندنا كلمة do تأتي بعدها مرات ing أوكي أو مرات يأتي بعدها مجرد اسم عادي. Go to Milan أو تأتي معها infinitive عادية جدا مثل هذه. على فكرة في بعض الأشياء بعض الجيمز إحنا عندنا نقول play وعندنا do. يعني مثلا playing tennis, playing football. لكن عندي karate, judo, we say do karate, not play karate. Do judo. هذه في اللغة شوية يعني يلعب أو يفعل الكاراتيه. طبعا نترجمها احنا في لغتنا يقول لك يمارس الجودو، يمارس أو يلعب الجودو، يلعب الكاراتيه. In English now, play tennis, play football, play chess, do karate. فلازم تعرفوها بالاستخدام يعني. Okay, questions may also be formed by inverting the verbs. هنا تغيير الفعل بالصيغة العادية. Is Jean using the computer؟ عادي جدا. Are they here yet? What forces the water through the coffee? What forces the water? The subject تكون على شكل فاعل. What does the pressure do? The object. Do هنا مفعول به. What forces the water? What makes you happy? نسأل سؤال. What makes you happy? Not what make you happy. What makes you happy? ببساطة شديدة. What makes you happy? مثلا traveling makes me happy. Visiting friends makes me happy. Helping other people makes me happy. Okay. خلينا ناخذ النيجاتيفز. النيجاتيفز عادية جدا. I don't always get to work. I don't, for example, arrive late. I never forget my friends وهكذا. أما بالING فالسؤال عادي باستخدام الverb to be. Okay.
Yes. Okay, just a minute, حاتم. Okay, إلى حد هنا any questions؟ أحد عنده أي سؤال؟ طبعا الشرح راح يكون أقصر في الفترة القادمة. يس تفضلي. أحد عنده سؤال؟ أحد عنده سؤال؟ شكلكم مصدومين يعني. لا دكتور. دكتور. نعم. In the second example, does this train go to Milan? Yeah. Go it is infinitive المصدر. Yeah, go to Milan. Go to. Yes, because go لأنه عندنا الجو يأتي بعدها ممكن go shopping اسم، و go to Milan this is infinitive phrase. infinitive باعتبار استخدام المصدر to. go to yes. اوكي بهذا الشكل بس. بس دكتور نحن استعملنا go في المصدر بسبب does ولا لا؟ السؤال يعني لأنه هذه تجرد الفعل من أي إضافات ولا لا؟ شنو هي اللي تجرد الفعل؟ ما فهمتك. does في السؤال لأنه احنا بدأنا. no يعني شوف مثلا لما نقول لك do you like going shopping؟ does she like going shopping؟ ليش تجرد؟ لا تجرد ولا شيء، لكن بعد الجو هو اللي يحدد ماذا نستخدم. هل استخدم اسم يعني كجرند ing او استخدم infinitive بس. قصدي يعني قصدي لا تاخذها باكبر من حجمها. لا تجرد، لا شيء اسمه يجرد، ما اعرف كيف جبت كلمه يجرد، لكن لا نستخدم هذا الشيء. اوكي it's just a usage. اوكي بس هذه هي. اوكي احد عنده سؤال ثاني؟ سؤال؟ لا يوجد سؤال. اوكي معناه الامور ماشيه تمام. اوكي كل من يشوف الامور يحس نفسه تمام يهز راسه. في وحدين كيف خشوا تو؟ نعم في وحدين كيف التحقوا تو؟ مش فاهمين الموضوع. اوكي شوي هي احنا ما بدينا فقط البريزنت سمبل وبريزنت كونتينيوس، اللي اخذناهم احنا حاجات يعني حاجات بسيطه، هي ليست يعني. اوكي قصدي هو اليوم عرض اول، احنا نقول عرض بهذا الشكل يشوف طريقه الحصه كيف تمشي، ثم بعد ذلك تعمل يسموه الادجستمنت انه تكون مع كيف نربط بين مستوى الشرح مع مستوى الطالب مع مستوى كذا. اهم شيء عندي انه نطلع من النمط الروتيني الروتين. يعني هنا احاول لو انتبهتوا الامثله كلها اللي اعطيتها انا هي عباره from examples from real situations. هكذا طريقه الشرح. يعني طريقه الشرح يا شباب او بالنسبه للايلتس او بالنسبه للناس اللي مثلا خاشه جديد، زمان لما كانوا يعطوكم الجرامر كان الجرامر يعطى كقاعده ولا يعطى كلغه. اقصد كقاعده شنو؟ مرات تكتب القاعده على السبوره بشكل صحيح لكن لغويا غلط. اوكي مثلا I like playing karate. I like playing karate. What do you like to play? Well, judo is my favorite game. فكقاعدة تكتب على السبورة والطلبة يكتبوها المساكين، لكن هي we don't say play, we say do. Okay, what's your favorite game? Do you like any sports? Yes, judo. I do judo 2 times a week. I do judo. We don't say I play judo. فهنا الأستاذ المسكين اللي يدرس في المدرسة لا يعرف أنه اللغة فيها do بالنسبة للجيمز وفيها play تنس ودو جودو بهذا الشكل. فيكتبها على السبورة والطلبة مساكين يحفظوها، وعندما يصدم الطالب باللغة في مكان حقيقي حينصدم أنه يرى أنه ضاعت جهودك، ضاعت الجهود.
اوكي يس. حنجي الان find the best answer A to J for each questions 1 to 10. هنا راح نلاحظ انه يسموها matching with meaning، يعني حاول ان تجد الحل الانسب للمعنى. What do you want to study and why؟ مثلا شوية بس شوفوا هذه المشكلة في اللمس. I don't know why this is happening. اوكي نحاول. فحتكون الحل في دي، هنا في دي، بس خلينا ناخذ القلم. What do you want to do? What do you want to study? What do you want? فهذه حقيقة fact. أتكلم أنا عن حقيقة. حتكون دي. I'm hoping to become an architect and join my father's business. ليش استخدم hoping ك-ing؟ I'm hoping. Why? Because I am, and I should put a verb with ing. Is hoping. We can start hoping and we stop hoping. No, we can't. I should put am الفعل المساعد. Okay. I am. لكن كفعل hoping. لحاله لا. I'm hoping to become an architect. What does hoping mean? يأمل. I know. والله أعرف إنه يأمل. لكن ماذا تعني في الكونتكست هنا؟ إنه نقدروا نحددوها كبداية ونقدروا ننهوها، يعني فعلا نستطيع يعني I'm hoping. Yes. معناه هنا I'm hoping I want. يعني هنا رغبة. I'm hoping عند بداية للهوب ومستمر فيها باعتبارها رغبة. الرغبة لها بداية ثم استمرارية ثم نهاية. رغبة يعني something you need. مثلا I'm hungry. فإذا أنت hungry شنو حتفعل؟ What are you doing if you are hungry؟ حتجد شيء تأكله صح؟ أو تجدين شيء تأكليه صحيح؟ فلما نبدأ بالأكل فتقول I am eating now. I'm thirsty عطشان. هناك رغبة في للشرب. فماذا تقول؟ I'm thirsty so I am drinking. I am drinking. So هنا yes I'm hoping to become an architect. هنا عنده رغبة أن يصبح مهندس معماري. فهنا تفهم الكونتكست السيتويشن اللي احنا فيه. What do you spend more time doing, reading or watching TV? What do you spend more time doing? What do you spend more time doing? Reading or watching TV? B. Yes. فحتكون B. Yes. أنا بس أريد أشوف شيء واحد فقط، بس اسمحوا لي دقيقة أريد أشوف شنو هذه قصة كم جي. خلاص إذا الجي آخر واحد. أوكي إذا الجي هو آخر مثال. أوكي فإذا نستطيع أن نقول إنه B. أوكي. What sort of music do you generally listen to? What sort of music do you listen to? It should be J. Okay. I don't know a lot of jazz tracks from the internet. Okay, so this is the only one talking about, yes, so J. Four. Okay. Take your time. أريد الكل الآن from number 4 to number 10. إذا هناك ورقة جنبك، ورقة بجانب، طبعا كل حيحصل على نسخة من هذا الكتاب. حننزله في الجروب.
فموجود طبعا، فاكتبوا في ورقة جنبك الحلول ثم حنناقشها بعد 3 دقائق. I'll give you 3 minutes. لاحظوا هنا التوقيت مهم جدا، حنبدأ من اليوم بحساب هذه الأشياء لأنه هذا حصة لغة وليست حصة ايلتس، تختلف يعني. 3 minutes from now. Come on. خيرك يا ودي، برا امشي الحمام. Okay, now let's do it. Let us do it. Now you are the teachers. Okay, now you are the teachers. Okay. 4, number 4. أي. A. Okay, do you agree, all of you, A? Yes. Yes. Okay. Good. A. 5. E. E. Okay. طبعا هذه الأسئلة اللي أمامكم. What do you want to study?
what do you want to spend more time doing? What sort of music? What kind of transport you usually use? What part of your... هذه كلها تأتي في part 1 speaking. يعني كلها تأتي بهذا الشكل في part 1 speaking في الايلتس. يعني قصدي فقط للتذكير يعني. 6. C. C. الكل C. Quiet, solid, walking. Yes. Okay. 7. H. H. 8. I. G. I want the G. I. No, I, yes. I. So, I. And 9. G. G. Sorry? G. D. G. G. What sort of things do you like to do at the weekend? On the weekend, G. G. I generally try Yes. to, It and 10, number 10. F. F. معناها تقريبا full mark. Yes, إن شاء الله. Okay, good. This is called matching grammar with situations. هذه هي الطريقة الصحيحة لدراسة الجرامر. You have to imagine، تتخيلوا السيتويشن بهذا الشكل. أحد عنده أي سؤال قبل ما ننتقل اللي بعدها؟ Okay. Now هنا شوية a little bit is more challenging. Okay. هنا هذه نوعية التمارين حقيقة اللي تنفع الطالب وتخليه يتخيل الإجابة أو يتخيل. أحاول أكبرها شوية إذا كان أقدر. لحظة. لا، لن تكون كاملة. هل واضحة لكم بهذا الشكل؟ واضحة؟ Yes. Okay. Now I will give you 4 minutes to finish this exercise, to choose the most appropriate verb. طبعا لا يوجد هناك عادة في الخطأ وصح. مرات يكون خطأ وصح، مرات يكون more appropriate، يعني معناها أكثر ملائمة. As our city streets become more congested with traffic, planners, as our city streets become, not are becoming، لأن هنا يتكلم عن fact، حقيقة. As our city streets become. فقط للمراجعة بسرعة، إذا تشوفون أنه عبارة عن روتين أو حقيقة fact أو شيء معتاد عليه حنستخدم present simple. إذا شيء فيه حركة أحتاج إلى الحركة action، أوكي، أو استمرارية لهذا الأكشن حتكون ing. إذا روتين fact ودescribing description يصف شيء، هذا fact، هذا كله حقيقة، هذا present simple. أي شيء يحتاج إلى استمرارية أو وقت حيكون ing. بعدكم 4 دقائق من الآن فقط تختارون أيضا بورقة. اختار مثلا become ولا becoming، الإجابة become، وهكذا. number 2 begin ولا are beginning، وهكذا تختاروها وحنمشي معاكم بعد شوية بهذا الشكل. الإنجاز مهم هنا. إذا أنجزتوا لي 70% صحيح من هذه معناها you are excellent، أنتم ممتازين. يعني مش قصدي أنه صعب، لكن معناه فهمتوا المحور اللغوي وليس القواعد، اللغة. هذا هو المهم في هذا الكورس language. Okay, 4 minutes from now. بعد 4 دقائق بالضبط راح أوقفكم يعني. Okay, go ahead.
Okay. Okay. Number 2. B. As our city streets become more congested with traffic, planners begin. wonder whether previous, yes, begin to wonder, okay, whether previous attempts to control this traffic through parking and stopping restrictions, traffic lights, and so on are in fact part of the problem rather than part of the solution. Are you sure? Begin or are beginning? Are beginning. Are beginning. Okay. لحظة. واحدة. If as our city streets become more congested, يعني تصبح أكثر زحمة with traffic بالسيارات, planners begin to wonder. Are beginning to wonder. قصدي بدأوا يعني بدأ بالتعجب أو بدأ بالسؤال. فهنا لو تلاحظون okay, begin to wonder whether previous attempts to control this traffic through parking and stopping restrictions, traffic light and so on are in fact part of the problem. هنا هذه من هنا تبدأ are in fact part of the problem rather than part of the solution. أي بدأوا في الاعتقاد إنه هذه اللي هي إجراءات الترافيك لايتس, restrictions, parking and stopping restrictions are part of the problem, هي جزء من المشكلة وليست من الحل. فإذا حنقولوا are beginning to wonder. صحيحة ولا خاطئة؟ اللي قالوا are beginning صحيح، يعني بدأ ثم سينتهي هذا البدء. هل هذا قصدك بهذا الشكل؟ Yes. ولا بدأوا كحقيقة بالاعتقاد؟ بدأوا كحقيقة أعتقد. إذا أي وحدة تمشي أفضل. يعني عندي أنا مشاكل في الطريق، مشاكل ترافيك، فالخبراء بدأوا يعتقدون، أو هذا البدء بالاعتقاد أخذ في وقت عشان يعتقد الشيء. لا، هو بدأوا وأكشن بعدين راح ينتهي. are beginning to wonder.
No. It's يعني first. لحظة، خلي كل واحد فيكم يتخيل واحد شارع مزدحم في بلده، في مدينته. أول نظرة ماذا يحصل؟ ماذا تعتقد في أول نظرة؟ وأنت واقف في نص الزحمة، هل تبدأ تعتقد تستمر تكون أنه زحمة ولا هذه زحمة؟ لا، هاي زحمة. هذه زحمة. إذا هنا معناها لا يوجد نفع من كل اللي استخدمناه، يعني القوانين الباركينج ونو باركينج، وهنالك مثلا ناس واقفة في المكان الصحيح. اوكي يس اوكي بهذا الشكل. فإذا هنا begin to wander بدأوا begin to wander. إذا هذه no that wonder whether previous attempts. خلاص بدأ، خلاص شافوا شيء. إذا أمامي الزحمة لسه موجودة رغم أنه عندنا قطارات، رغم عندنا إنذارات، رغم عندنا حركة ترافيك، رغم عندنا سيارات شرطة، لكن معناها شنو؟ الذي أمامي أنه الإجراءات هذه لا تنفع على طول. معايا؟ أوكي؟ حتى لو قلت are beginning ليست خاطئة. الأصح begin، ليست خاطئة. حتى اللي اختاروا are beginning ليست خاطئة. Okay. Now, as part of the European Union project, in some parts of Europe, local authorities are removing all traffic signs. Remove. Centers. Now. Are removing. Are removing. Yes. لماذا؟ لأن removing taking action beginning and continue with this removing. فؤاد هذه نص الإجابة. نص الإجابة الثانية اللي حيجاوبها معناها فعلا طالب ممتاز. No, it's present continuous. Why? No. لماذا؟ They already started beginning of the removing but have not finished yet, I think. اوكي راح شوي اصدمكم. اوكي. This is called present continuous based on present evidence. يعني بعد ما شافوا انه الانظمه لا تنفع، شافوا انه الترافيك والشرطه والتيكتس والمخالفات لا تنفع، شافوها. ماذا بدأوا؟ بدأوا بشيء آخر. أوكي؟ واضحة؟ صح هي أكشن، لكن كيف حصل الأكشن؟ نتيجة اللي هو as our city streets become more congested with traffic, planners اللي هم هذول المخططين begin to wonder whether previous attempts to control the traffic through parking, هذه واحدة, stopping, restrictions, traffic lights and so on are in fact part of the problem rather than part of the solution. Now, إذا هنا بدأ شيء الآن نتيجة للخبرة اللي شافوها سابقا. Now, as part of the European Union project, in some parts of Europe, local authorities are removing all traffic signs in city centers. The planners behind this idea, فكروا مرة أخرى، هل هي fact حقيقة أم action? Want drivers and pedestrians or are wanting حقيقة أو want. Okay, want. Yes. Yes, want. خلي بس نوضحها شوية. Yes, want drivers and pedestrians اللي هم المشاة to cooperate and they واضحة هذه. Number 5. Believe. Yes.
and they believe that taking away all road signs, line markings, and railings, etc., generally encourages or is encouraging road users. I think is encouraged. Encourages. Is encouraging or encourages. encourages Encourages. نتكلم عن حقيقة أو action. fact حقيقة Generally شوفوا كلمة generally قبلها في هنا. encourages. It's fact. generally هناك عندك ظرف زماني، فالظرف الزماني encourages, usually, generally, sometimes encourages road users to become is encouraging road users to be more responsible towards each other. Nowadays, people are losing the habit of being considerate to each other. Nowadays, people, هل هي fact أم action? Fact. I think fact. Lose. People what? losing اوكي، اي وحده افضل للمعنى. الناس فقدوا او الناس يفقدون. لو قلنا الناس فقدوا معناها على الدنيا السلام. Nowadays people يفقدون their habits of being considerable. فحنقول هنا are losing. Yes. ليش are losing؟ لأنه ليس كلهم ليس كلهم إنهم بدأوا أن يفقدوا، بدأوا في فقدان، فهذا شوية فيها معنى أحسن من كل الناس مثلا فقدت الحنية، كل الناس فقدت الرحمة. بدأت الناس بفقدان التعاون of being considerate to each other. One traffic expert explains ولا is explaining. هذا طبعا هذه فيها inverted commas جماعة الايلتس اللي في الدورات الايلتس. هذا citation. Nowadays people are losing the habit of being considerate to each other. One traffic expert، هذا ما قاله أحد الخبراء أو يقول أحد الخبراء. One traffic expert Explains. وبعدها نقطة full stop. أوكي، أي يوضح أحد الخبراء people are losing blah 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 كذا كذا كذا. Generally speaking, when there are so many signs telling everyone what to do, any sense of responsibility, generally speaking, when there are so many signs telling everyone what to do, any sense of responsibility disappears or is disappearing. هذه حقيقة. When there are too many signs، يعني لما عندي 20-30 علامة، لا تفعل، لا تقف، لا تمشي، لا تركب، لا تنزل، لا مش عارف شنو، ماذا يحصل؟ When there are so many signs telling everyone what to do, any sense of responsibility disappears. هذه حقيقة. عندما تجد كثير من علامات القوانين وكذا يقول لك any sense of responsibility، كل شعور بالمسؤولية يختفي لأنه حقيقة. Recent research وهذه شنو research معناها؟ fact. Also shows. يا سلام عليكم. لأنه حقيقة research بحث shows that most drivers generally ignore والله are generally ignoring. Generally, usually, always, okay, ignore.
the majority of road signs okay are in any case. So this new approach probably makes sense. Okay. Makes. Yes. Is this so? This new probably makes sense. Initially, 7 cities and regions. Initially, 7 cities and regions take or are taking part in the project. Taking part. Are taking part. يا سلام عليكم. Okay, معناها صح. إذا no, not take part, are taking part in the project. The center of Makinga in the Netherlands, for example, no longer contains yes, any stop signs, direction signs, parking meters, or stopping restrictions. And one interesting result so far is that the number of reported accidents is going down. Okay, مثل ما قلت إذا جاوبتوا 70% يعني هم 15 سؤال، إذا جاوبتوا 10 11 منهم صح you are excellent. معناها فهمتوا المفهوم. لا يوجد 100% في الجرامر، لا يوجد 100% للعلم يعني فقط. لا يوجد 100%. لازم هنالك قصور أو تقصير في مكان ما، لكن بهذا الشكل. Okay. Any questions؟ أحد عنده أي سؤال؟ لو تقرؤون هذه القطعة في وقتكم الخاص حتتخيلون الموقف من البداية إلى النهاية بشكل لغة، بشكل context situation موقف، وهذا هو اللي يقوي اللغة عندكم بهذا الشكل. فاستخدمنا فقط مضارع بسيط ومضارع مستمر في تقديم جمل مركبة معقدة. أوكي، مرة أخرى الكتابة بهذا الشكل تجيب لكم باند 9 في الايلتس. يعني ليس الباند 9، يعني احنا مثلا الخطة التي حنمشي فيها في تدريس هذه القواعد، هذا الآن يعني هذه الآن أشوفكم كيف ممكن من جمل بسيطة عمل أفكار متقدمة. أفكار متقدمة، هذه واحدة. 2، الانطلاق خلال الكورس راح نبدأ كقواعد، لكن ينتهي أو تنتهي القاعدة بجمل بهذا الشكل. يعني لن تنتهي فقط بقاعدة نفعل لا نفعل، نفعل لا نفعل كما هو العادة، لكن سننتهي بباسج بهذا الشكل فيها حدود هذه 200 كلمة تقريبا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، يعني في حدود 180 190 كلمة تتكلم عن محور معين ونحدد فيه حاجتنا. إذا هكذا تدرس اللغة. أنتم ماذا تفعلون؟ مجرد أن نقرأ هذه الباسج مرتين 3 مرات 4 مرات نتخيل الموقف، خلاص فهمنا. جاوبتني 60-70% صح؟ 60-70% معناه مستواك متقدم خلاص. أما تقولي لا، يعني إذا الطالب يستطيع أن يحل 10% 5% صح؟ نو، معناها مستوى مبتدئ. لكن أنت فوق 50% صحيح، معناها لغويا أنت فوق 50%. مفهوم؟ فوق 50% معناها أنت أكثر من باند 5 في الايلتس. يعني كله محسوب، كله مربوط ببعضه. فأنا عندما أستطيع أن أفهم فكرة، أوصل فكرة لمستمع أو متلقي، معناه أنا نجحت. هذا هو المطلوب يعني. أوكي، أحد عنده أي سؤال؟ ثم سنبدأ بعدين في بناء العبارات المركبة بشكل لغوي، كيف نصل إلى حتى المستوى القواعد المتقدمة. لكن كلمة متقدم شنو معناها؟ معناها فكرتين في جملة واحدة، فكرة أو 3 أفكار في جملة واحدة، في تعبير واحد. هذا سنصل له إن شاء الله مع فهم هذا التعبير
في مجاله الحقيقي، في مجاله اللغوي الحقيقي. اوكي؟ اليوم انتم حليتوا الواجب، انا يعني لو لاحظتم مداخلاتي كانت بسيطه جدا فقط للتوضيح، لكن انتم اللي حليتوا الواجب. That means you are okay. اوكي؟ هكذا الطريقه الان حنعتمدها، اسمها student centered. يس، احد عنده اي سؤال؟ اوكي، هذا الصمت الرهيب. اوكي، اللي ما عنده سؤال يهز راسه. اللي ما عنده سؤال يهز راسه. اوكي، طبعا انا غريبه، طبعا هذا كان هذا الفصل المظلم، انه قاعد في الظلام. سبحان الله، تقول يعني انا اشوف نفسي على الشاشه، انتم تشوفوني طبعا، وهذا شيء يعمل من نوع من التواصل، لكن انا اشوف نفسي، يعني شنو مستفيد من شوفة نفسي انا؟ لا شيء. اوكي. اوكي. يس. ننتقل الان، اذا احد ما عنده اي سؤال، راح تلاحظوا انه القواعد الروعه في الكورس شنو حتستفيدون من عنده؟ انه تتعاملون مع اللغه بجمالها، يعني اللغه بجمال بعيدا عن التعقيدات وكلام المدرسين والابلات والمعرف شنو. نتعلم من اللغه، هذا روعه الموضوع. طبعا اليوم فقط هي بدايه، لكن كل ما حنستمر، انا مثل ما قلت في بدايه اللي خشوا متاخرين، أنا عندي 20 وحدة دراسية، وحدة تدريسية لمدة شهر 4 أسابيع. كل وحدة حسب مستواكم أنتم، حسب استيعابكم أنتم، حسب تفاعلكم أنتم، ممكن الوحدة الواحدة أحط فيها وحدتين. صح هي اسمها وحدة، لكن أحطها بها موضوعين مثلا، أو 3 مواضيع. حسب الاستيعاب، يعني أنا حاسب 20 موضوع حقيقة، 20 وحدة، لكن ممكن مع نهاية الكورس حنلقى نفسنا غطينا 30 وحدة، وهذا هو الإنجاز، achievement، الإنجاز. وأنتم إن شاء الله ستساهمون بهذا الشكل. الحصة ليست نمطية، ليست كأي طريقة شرح، أنا فقط دوري موجه، كأني مدرب على حافة ملعب، أنتم تلعبون المباراة وأنا أوجه من بعيد، لكن اللعب عندكم بهذا الشكل. Now نجي إلى الآن إلى language practice. IELTS complete this sentence with the present simple or present continuous from the verbs in brackets. هنا حتختارون أنتم الفعل، أنتم حتغيرون الآن. Hello, hello, you wait for me or are you waiting for me؟ فهنا hello, are you waiting for me؟ لأنه يشوفه قاعد ينتظر، فهل هو are you waiting for me or are you waiting for حاتم, waiting for سناء, for أحمد? Yes. Okay, I'm going to do this with you quickly. The price of the room include breakfast. The price of the room includes ولا is including? includes. Okay. Yes. شوفوا السيتويشن، تخيل الموقف. انت واقف على فندق، يقول لك مثلا the room is $50 per night. فانت تسأل على طول مباشرة. Well, the room is $50 per night. Okay. شنو حتسأل انت؟ The price of the room includes. Is it including breakfast? لحظة في سؤال راح نقول Is it including breakfast? Does the price, very good. Does the price include breakfast? Yes. Does the price includes. Okay. Does the that's حنقوله then does the price include include breakfast. The word physics comes from or is coming from the ancient Greek term of nature. Comes. Yes, it's a fact. Okay, comes. This laptop
Is this laptop belong to you? Is this laptop belong to you? Is this laptop belong or belonging to. ولا does this laptop belong to you? Does this laptop? Okay, does. بدكم مشكلة مع does انتم. Does this laptop belong? Susanne. It's getting cold. Shall I turn the heating? Shall I turn on the heating? yes. It's getting. والله أتمنى إمتى يجي الشتاء والله العظيم. إمتى يجي الشتاء؟ ولا في بكم ما حد يحب الصيف يعني؟ Yes. Look. Look, a lot of people get on that bus. Look, a lot of people getting on. والآر وين نسيتوها يا جماعة الخير؟ ليش الآر تنسوها؟ are getting on. are getting on. والله ذكرتوني بالذي مضى. تعرفون ليش تنسون الآر؟ ليش تنسون الآر؟ ليش؟ أحد يجاوبني؟ أحد منكم الآن أحد قسم لغة إنجليزية دارس لغة إنجليزية أو طالب لغة إنجليزية أو خريج لغة إنجليزية؟ أحد بكم زميل زميلة؟ لا. Yes. أوكي. يس منو معايا؟ شريفة. أوكي. لماذا ينسون الطلبة الآر يا شريفة؟ ولا الإز ولا الآم ولا؟ ما أدري، يمكن عشان يعمموا من القاعدة. لا، قاعدة لأنه لا توجد في اللغة العربية verb to be. يعني لما تقول شوفوا علي، أنا طالب، حطها إنجليزي I student. شنو المفقود؟ am. أوكي. هم يركبون الباص، هم يركبون. They getting on the bus. فننسى they are getting on. بليش إذا نطبق العربي copy paste على الإنجليزي فينسى، ليس فقط لصعوبته لا أبدا، لكن يسموه L1 تأثير the effect of L1 تأثير اللغة الأولى. فإحنا شنو؟ على اللغة، فإحنا نألف بالسمع نألفها وانتهى الموضوع. Okay, I think we'd better check the figures again. هنا we would better. I think. Yes, I think. إذن I think هي مثل ما هي. I think. Good. 8. I'm sorry. It takes. I'm sorry it takes too long, or I'm sorry it is taking so long. But I haven't had a reply from head office yet. It's taking. Yes, I'm sorry it's taking. I'm sorry it is taking لأنه الأكشن أمامه الآن فأمس يعتذر عنه. I'm sorry it is taking. It is taking. أعتقد بعد إنه عشان آخر الجملة إنه ما زال هذا الشيء ما قد. هو قصدي يعني عنده موقف أمامه يعتذر عنه. I'm sorry it's taking so long. Okay, but I haven't had a reply from head office yet. يعني هو مقدم معاملة شكله قاعد ينتظر في الإجابة، قاعد ينتظر في الإجراء، فاعتذر هذا يقول له I'm sorry I haven't had a reply
from head office. أنا آسف إنه تعطلتك أو عطلناك، أو آسف على أخذ هذه المدة لأنه لم يأتيني رد من الأوفيس الرئيسي أو من المكتب الرئيسي. I'm not sure I want to go to university. I'm having a second. I'm not sure I want to go to university. I have second thoughts. الموقف الآن. I'm not sure I want to go to university. I'm having. لماذا؟ Why? Because he thinking in the moment. Very good. He's thinking. I'm having second thoughts. يعني لا يملك الآن لكن هو يفكر في second thoughts. هنا يقصد هنا التفكير. The word it in line 12 refer to the decision. Refers. Yes, refers. Yes, لأنه fact حقيقة. أوكي. هذه اليوم هنا حتوقف هنا أنا الآن حتوقف بهذا. ممكن أنتم طبعا حنرفع حاتم راح يعمل لكم جروب بالجرامر خاص بالجرامر، وهذا الجروب راح يكون فيه كل الأشياء اللي ممكن تساعدكم في مفهم. لو لاحظتوا اليوم احنا أخذنا ليس فقط جرامر، لكن أخذنا جرامر مع لغة vocabulary، يعني أكبر من كلمة vocabulary، يعني ليس فقط قواعد ومفردات، أخذنا قواعد grammar in use، grammar in context situations، وكل السيتويشنز التي أمامكم أسأل سؤال واحد فقط للجميع: هل الجمل اللي أخذناهم اليوم صعبة الفهم ولا سهلة الفهم كجمل كعبارات؟ لا والله easy. سهلة. صعبة ولا سهلة؟ أحد يقول صعبة؟ معلش، هل هناك من يعتقد أنها صعبة؟ بس يجاوبني. كجمل وعبارات أخذناها اليوم، هل هي صعبة؟ لا. والله ما سهلة يعني. أوكي. هل هناك من يعتقد أنه في الجروب لا يا أستاذي أنها صعبة؟ أحد يقول هذا الكلام؟ دكتور خليهم كلهم يشاركوا دكتور، لأن في واحدين ما سمعناش حتى صوتهم. أنا أعرف، هو السؤال الجميع. أنا دا أشوف نفسي، أنتوا دا تشوفوني. أوكي، أنا دا أشوف نفسي. أنا كأني قاعد أمام المرآة، كأنه واحد يعني مخبل أو فاقد عقله يكلم نفسه، فلا يجب أن لازم تجاوبوني يعني. أوكي؟ حتى كتابة في الشات. حتى في الشات عندك الشات يا حاتم، شات يا حاتم. شات إيه؟ الشات معناه معزة خروف، معناه الشات. أوكي؟ شات دكتور. شات يا حاتم. You want band 9 in speaking for God's sake. أوكي؟ أوكي، اكتبوا. أحد شافه صعب؟ إذا شفتوه كله سهل، هذه هي اللغة، لا توجد صعوبة. إذا ما الذي كان يحصل عندكم سابقا؟ لا يوجد تواصل ما بين القاعدة وما بين الفهم اللغة، ولهذا كانت القواعد صعبة. المستوى اللي أمامكم اللي شفتوه على فكرة هو مستوى متقدم بكل معنى كلمة متقدم. شنو معنى متقدم؟ الأفكار ليست جمل مفردة مفصولة عن بعضها، بل أفكار متسلسلة وتتبع تراتبية معينة. هذه هي العبارات المتقدمة، كما حصل في هذا المثال الذي راح شوية بس أوخر الفيديو. هذا المثال الذي أمامكم، هذا المثال اللي هو ما أعرف أنا مدى أعرف ليش اليوم التاتش مدى يشتغل صحيح. هذا هو المثال أمامك: new approach to traffic control. هذه ممكن تنفع حتى تكون تتكلم عليها في تاسك 2 في الرايتنج في الايلتس كفكرة للترافيك جام، أو تتكلم عليها في السبيكينج لما تيجي يقول لك مثلا what measurements you think governments can take to reduce traffic jams in cities. مثلا في part 3 speaking تتكلم عن الزحمة والمش عارف شنو، نقول لك what measures you think governments can have or can do to reduce traffic jams in general
فممكن تتكلم باستخدام 4-5 جمل من هذه. هذا هو اللغة المتقدمة، القدرة على تكوين فكرة واستدامة الفكرة وإيصالها بشكل متكامل إلى المتلقي. هذه هي اللغة المتقدمة. اللغة المبتدئة عبارة عن جمل مبتورة، جمل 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 لا توجد بينها تواصل. هذه هي اللغة المبتدئة. المتقدم هذا أمامكم وكلكم قلتوا سهل. أوكي، الآن عندي إذا كان حصلتوا النسخة ممكن تكملون هذا العبارات. وعندي مثلا عندي هنا عندي مثلا يعني صيغة متقدمة من السؤال حقيقة. اوكي، فعندي صيغة هنا متقدمة من الكلام اللي هو complete the second sentence so that it has similar meaning to the first. اوكي، طبعا عندنا عضو يريد يخش الى الكورس الايلتس اللي هو which is my cat. طبعا بيني وبين الشبر الان هناك قط على الطاوله. اوكي، and this is strange. عمرها ما حصلت في حياتي لا الجامعيه ولا الكذا بدي ادرس وهناك قط لا استطيع ان اترك الدرس انه طلع حتى من الحجره. هو واخذ راحته. اوكي anyway yes. والله الكورونا عملت بينا عمايل. كم الدرس اللي بيجابه هو؟ كان خش لايلس. هو مستمتع. كان خش لايلس صار زبز. عارفني انا اكثر من 7. عارفني مربوط ما اقدر يعني قاعد مستغل قاعد يتجول. والله بيني وبينه الان اقل من ذراع يعني قاعد يلف حول الكمبيوتر وطبعا سبحان الله. اوكي anyway فهذا النوع من الجمل هذه يسموه paraphrasing. paraphrasing أي إعادة صياغة. ومن ضمن الأشياء المطلوبة لأي شيء متقدم هو المقدرة على إعادة الصياغة. طبعا أنا حاخذ 1 أو 2 وأترك البقية حتى ممكن نكملها الحصة القادمة. يعني بكرة حصة بكرة إن شاء الله أقدر أكملها معاكم. لكن فقط أريد أشوفك كيف ممكن أنه نفس الشيء نعيد صياغته بمعنى ثاني. What do you have to do in your job? What do you have to do? فحيكون هناك فعل involve. What does your job involve? What does your job involve? Okay, there are 5 parts. There are 5 parts to the examination. Consists of. The exam consists of 5 parts. Yes, so the examination consists of 5 parts. Is it possible to say the examination is consisting of 5 parts? No, consists of, I think is most. Because it's a fact. It is a fact. خلاص. إذا هنا نفهم إنه في الفاكت لا يوجد داعي أن نطول الكلام. fact خلاص. The examinations, the exam, the test consists of 5 parts وخلاص. This animal is not the same species as that animal. Belong to. This animal does not belong to that animals. Do not belong to. same species. نسيت don't مرة ثانية. Okay. These animals don't belong to. Same. Belong to the same species. Don't belong to the same. Don't belong to the same species. ليش مو are not belong to؟ لأنه حقيقة لا تنتمي لنفس الفصيلة. أوكي؟ يعني مثلا هل الذباب والعناكب نفس الفصيلة؟ لا. اوكي، فالذباب flies are insects حشرات وذيك arachnids اللي هي المفصليات. اوكي، فتختلف. ف they don't belong to the same species.
belonging معناه ينتمي ويأخذ استمرارية. أنا هنا أتكلم عن حقيقة فقط. انظروا هل هي حقيقة؟ نعطيها حقيقة. هل هي أكشن يحتاج إلى وقت من أجل إيصال المعنى؟ نستخدم ing. أوكي؟ أرجو اليوم تكونوا استفدتوا من حصة اليوم. غدا إن شاء الله طبعا كوقت معلن هو الساعة 12:10 بتوقيت طرابلس، هنا الساعة 1 وبتوقيت مكة وبغداد وعمان أيضا اللي عمان. فلسبب أنه عندي خلال اليومين هذه عندي امتحانات نهائية في الجامعة صباحا، فلازم أمشي وأرجع طبعا، وعشان أكون مع الوقت تماما يعني أحسب أنه كنت 11:30 في البيت من أجل أن أبدأ الحصة الساعة 12. بعد الفترة هذه لا أقدر أغيرها حتى صباحا، حتى صباحية، يعني ما عندي مشكلة في التوقيت. التوقيت هذا راح يكون على المجموع، يعني أنتم إذا مثلا voting إذا كان الأصوات عدد الأصوات يختار هذا وقت، حيكون هذا الوقت هو اللي يمشي بهذا الشكل. أرجو التفاعل، لأنه على فكرة ليس من السهل جدا أني أطلع وقت وأقدم به، يعني فرصة، لأنه الآن احتمال الجامعات تتأخر حتى لشهر 10، فهذه فرصة ذهبية. أنا عندي 3 امتحانات أو 4 لازم أكون موجود بها يعني، لكن عدا ذلك أنا يعني متفرغ في الفترة الصباحية. خلينا نوقف الريكورد.